كان يا مكان في زمن بعيد جدا، بدأت حكاية مش بس غيرت التاريخ لكن علمتنا يعني ايه الصبر والإيمان والرجولة الحقيقية. النهاردة هحكي لكم قصة الهجرة بس بشكل جديد كأنكم شايفينها بعيونكم. خليكم معايا وركزوا لأن اللي جاي في سر كبير. في يوم من الأيام كان في ولد صغير اسمه سعيد عايش في المدينة المنورة، وكان بيحب يسمع الحكايات من جده بعد المغرب. وفي ليلة هادئة قال لجده: يا جدي عاوز أسمع حدوتة جديدة. حاضر يا ولدي، تحب تسمع حكاية حصلت من 1447 سنة، حكاية غيرت الدنيا كلها؟ عيون سهيلة نورت وقال لجده: آه يا جدي احكيها لي. ابتسم الجد وقال له: في زمن بعيد كان في راجل طيب اسمه النبي محمد عليه الصلاة والسلام، أشرف الخلق عليه أفضل الصلاة والسلام يا جدو. وكان في مكة، بس الناس هناك تعبوه جدا، علشان كده بيقول كلمة الحق وبيعلم الناس يحبوا بعض وما يظلموش حد. وفي يوم ربنا أمر النبي عليه الصلاة والسلام إنه يهاجر للمدينة علشان يبدأ حياة جديدة ويعلم الناس الخير هناك. بس كانت الهجرة صعبة جدا، الناس كانت عايزة تأذيه، لكن النبي عليه الصلاة والسلام ما كانش لوحده، كان معاه صاحبه الصديق أبو بكر، وركبوا الجمل ومشوا في قلب الصحراء بالليل وبالنهار، وراحوا استخبوا في غارة وسط الجبل عشان الأعداء ما يعرفوش يوصلوا لهم. عارف يا سهيل، قال الجد وهو بيقرب وشه وبيقول بصوت واطي جدا: الحمامة عملت عشها على باب الغار، والعنكبوت مسك خيوطه على بابه، فالأعداء قالوا ده محدش دخل هنا. اندهش سهيل وقال لجده: يعني ربنا حماهم بحاجة صغيرة جدا. ضحك الجد وقال: يا حبيبي، دي حكمة ربنا، الصغير ممكن يبقى كبير لما ربنا يختاره. وبعد أيام وصل النبي عليه السلام إلى المدينة عليه الصلاة والسلام، وهناك استقبلوه الناس بفرحة، وبنى مسجد وعلم الناس الحب والإيمان والإخلاص. ومن ساعتها وبقى التاريخ الهجري، وبدأنا نحسب بيها سنة جديدة فيها خير وأمل وبداية جديدة لكل واحد فينا. ضحك سهيل وقال له: ها أنا كمان هبدأ سنة جديدة يا جدو، وهكون شجاع زي النبي عليه الصلاة والسلام. عليه الصلاة والسلام يا حبيبي. حضن الجد سهيل وقال له: هو ده اللي أنا كنت مستني أسمعه يا حبيبي. إيه رأيك في حدوتة النهاردة؟ جميلة جدا يا جدو. ولو عجبتكم القصة واستفدتوا منها ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة علشان توصل لكم كل الحواديت الجديدة أول بأول. شاركوا الحدوتة مع أصحابكم وخلي الخير يوصل لكل بيت. واوعوا تنسوا كل دعم منكم هو السبب اللي هيخلينا نكمل ونبدع أكتر. شكرا لكم يا حبايبي يا حلوين، وكل عام وأنتم بخير. شكرا ليك يا تيتا يا ماما يا بابا، وكل عام والأسرة المصرية جميعا والعربية بخير بعام هجري جديد. هستناكم في حدوتة جديدة. مع السلامة.